هما داروا الغلطة كبيرة. حنايا normalement يستشرونا كيما président تاع بليده ولا président تاع la JSK، يقول لك عندنا مشكل، حنا نلقاو مشكل كيفاش نحلوا هذا المشكل. هما ما حبوش يستشرونا، اخذوا une décision هكا، وين حنايا on a gardé le secret اللي قال لك نهار الخميس.